زين، اهلك دي يجوك، دي يزوروك، قاطعوك؟ اهلي؟ اي. لا، ما حد يدري بيه، لاول مرة وما حد يدري بيه، ماشي بهذا العمل انا. لا، اهلك هسه من دروا انت انحكمت 15 سنه؟ اي، دروا اهلي. يجوك يزوروك لو مقاطعيك؟ لا، يجون يزوروني. ها، يجوك يزوروك. اي نعم. زين، انت انحكمت بعد 15 سنه، حكمت 15 سنه. نعم. ولقوا عندك مخدرات. نعم. شو توجه من رسالة؟ اوجه رسالة الى اولادي، اخواني، ان هذا طريق مسدود ما يفيد. لا تغرك المبالغ ولا تغرك الشغلات هاي، الرياء هذا مال الفلوس. انا اقول لكم ترى طريق مسدود مسدود مسدود، والحمد لله والشكر طحنا بناس زين، الحمد لله والشكر، وانا اولهم واخرهم ان شاء الله. هذا عمكم الموجود، انا اقطع دابرها ان شاء الله، واقسم بالله العلي العظيم لا اول ولا اخر، انتهت بعد هاي الشغلة حتى الى مليارات بيها. زين حجي. نعم. هسه اذا سمحت لك فرصة وتطلع من هذا الموضوع. نعم. شو اللي حتواجه الحياة هاي؟ انا بعد احكم نفسي بنفسي، احكم نفسي ما اطلع لكل شخص اواجهني. يعني شلون؟ يعني شلون؟ يعني راح تجيك فرصة ان شاء الله اذا جتك فرصة. نعم. وانت مو بالسجن. نعم. مو بالسجن، مو بالمخدرات. نعم. طالع برا حر. نعم. حر طليق. نعم. شلون تواجه الحياة؟ ايش راح تسوي؟ ابقى على سيرتي القديمه، نفس الشيء، شلون هم عايش. ترجع تبيع مخدرات؟ ها؟ هم ترجع تبيع مخدرات؟ انا ابيع مخدرات، قسمت لك بالعلي العظيم بعد انتهت وياها هاي، بعد ما اسحكها ولا اوصل لسنيته. ولا تبيع. ولا ابيع ولا اشتري ولا العلاقة بهم، حتى جماعة ولا المخدرات. تروج. ولا اروج ولا أبد. ولا انقل، قسمت لك بالله العلي العظيم. زين، انتهت، لكن شده هاي الشيء خلص سمعتها ما اخلص، اعرف نهاية الموت.